السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنبدأ ان شاء الله نعمل ريفيجن سريعة جدا عن محاضرتنا فاير ارم انجريز. اتفقت يعني ايه فاير ارم انجري؟ هي عبارة عن الاصابات الناتجة عن الاسلحة النارية. كنت قبل ما ابدأ في محاضرتنا اتفقت ان انا هعرف حاجة اسمها الكارتريدج. ايه هو الكارتريدج دوت؟ قالك ان الطلقات اللي موجودة عندنا في الشارع ديت هي مش مجرد الجزء ده بس، امال قالك دي اخر جزء من حاجة كبيرة اسمها الكارتريدج. ايه هو الكارتريدج برضو؟ قالك ان الكارتريدج دوت عبارة عن 3 اجزاء. اول جزء عندنا هو مين؟ البرايمر او البركاشن كاب. البركاشن كاب او البرايمر دوت كان بيتكون من 3 مواد مهمين جدا. اول مادة اسمها ميركوري فيليومينيت، تاني مادة اسمها بوتاسيوم كلوريد، اخر مادة اسمها البودر. المواد ديت كانت مجرد بس خبطة بسيطة فيهم تعمل ايه؟ تعمل اشتعال للمواد دي. طب وبعد ما بيشتعلوا ايه اللي بيحصل؟ قالك يشتعل تاني جزء من مين؟ من الكارتريدج، وكان اسمه البودر. برضو اللي نتج عن اشتعال البودر قالك ينتج طاقة حرارية كبيرة قوي تتنقل في صورة طاقة حركة لمين؟ لآخر جزء من الكارتريدج. هو مين؟ هو البولت، وده اللي بيخرج عندنا في الشارع. قالك وبناء عليه أنا بعرف الفاير أرم على إن هو إيه؟ إن هو الويبن اللي بيستخدم الفورس الناتجة من مين؟ من الإكسبالسيف باودر تو بروجكت ميزلز. قالك إن هو عبارة عن السلاح اللي بيستخدم القوة الناتجة عن انفجار الوقود علشان يخرج مين؟ الطلقات بتاعته. واتفقت ان اي سلاح موجود في الدنيا سواء كان قديم او جديد فلازما يتكون من 3 مكونات اساسيه قوي. ايه هما؟ اول جزء عندنا هو الاكشن، وده الجزء اللي بتستنى فيه الطلقه لحد ما تخرج في الشارع. تاني جزء عندنا هو مين؟ البارل. البارل دوت هو عباره عن الماسوره اللي بتمشي فيها الطلقه لحد برضو ما تخرج في الشارع. واخر جزء عندنا هو التريجر. ايه هو التريجر دوت؟ قالك ده عباره عن الزنات اللي بتك عليه. تمام. بعد كده بدأت أعرف يعني إيه أكشن. قلت إن الأكشن دوت هو عبارة عن البارت أوف ذا فاير أرم ذات لود أند فايرز. قالك إن هو عبارة عن جزء من السلاح اللي بتستنى فيه الطلقة لحد إيه؟ لحد ما تخرج. وأنا عندي نوعين من الأكشن. أول نوع هو الليفر أكشن. إيه هو الليفر أكشن ده؟ قالك إن في أسلحة لازما أتك على الزنات في كل مرة هحتاج أطلع إيه؟ طلقة. دوت الليفر أكشن. تاني نوع من الأكشن عندنا هو مين؟ البامب أكشن. إيه هو البامب أكشن؟ قالك لا، في أسلحة تانية بيبقى عدد الطلقات اللي المفروض أطلعها كبير، وبالتالي أنا هحتاج أتك على الزنات مرة واحدة بس، أما باقي الطلقات هتخرج بإيه؟ بالترتيب كده بناء على حاجة اسمها الجاز بريشر. زي الصورة اللي قدامنا ديت إيه؟ ديت عبارة عن حاجة اسمها حصيرة رصاص. شايفين الرصاص عندنا كتير قوي، وبالتالي مش كل شويه هفضل تك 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 عشان اطلعه، لا انا بس هتك مره واحده بس عشان اطلع ايه؟ اول طلقه، اما الباقي هيخرج بالترتيب كده نتيجه ايه؟ ضغط الغاز اللي موجود في السلاح. بعد كده عرفت البارل. ايه هو البارل؟ قلت ان هو عباره عن ميتال تيوب، هو الماسوره اللي بتمشي فيها الطلقه علشان تخرج في الشارع. واتفقت ان البارل دوت بيتكون من كام جزء؟ من 3 اجزاء. اول حاجه هو مين؟ البور او الكاليبر. اتفقت ان كلمه بور او كاليبر ده معناها الايه؟ العيار بتاع السلاح او قطر السلاح. قلت ان هو بما ان هي عباره عن اسطوانه، فالاسطوانه ديت ايه؟ دايره، والدايره ليها قطر. حلو. اسمه بقى البور او الكاليبر. تاني حاجه في البارل هو مين؟ البريتش. البريتش ديت هي عباره عن ايه؟ قالك هي عباره عن الفتحه اللي لازقه في الاكشن، هي فتحه الماسوره اللي ايه؟ اللي جوه في السلاح. تالت جزء عندنا هو المازل. ايه هو المازل ديت؟ قالك ان هي عباره عن فتحه الماسوره اللي ايه؟ اللي بره على الشارع اللي بتخرج منها الرصاصه. بعد كده قلت ان في حاجه اسمها الرافلنج. يعني ايه رافلنج ديت؟ قالك ان بعض البارل او بيبقى فيها ايه؟ سبايرال جروف، بيبقى فيها مرتفعات ومنخفضات. طب انا بعمل السبايرال جروف ديت ليه برضو؟ قالك عشان تخلي الطلقه وهي خارجه تخرج في سبايننج موشن. وقلنا دوت علشان تبقى مقاومة للهواء ومقاومة لمين؟ للجاذبية، وبالتالي سرعتها تبقى أحسن وتوصل لمسافات أبعد. ده قلنا إن هو الصورة اللي على الشمال ديت كانت عبارة عن إيه؟ الرافلنج. وقلت إن أنا بحسب قلت قصدي ان هو الرافلنج دوت بيبقى عباره عن ايه؟ ديبريشن واليفيشن. اتفقت ان انا سميت الاليفيشن ان هو اسمه ايه؟ لاند. وقلت ان انا لما باجي احسب الكاليبر او البور في الاسلحه اللي هي بتبقى رافلنج كنا بنعمل ايه؟ كنا بنرسم دايره كده على الحاجات العاليه او اللاند ديت علشان اجيب مين؟ عشان اجيب البور. والصوره التانية كان فيها المازل هنا اهوت والتريجر. تمام. بعد كده اتكلمت عن التايب اوف فاير ارم. كنت بقسم الاسلحه حسب هل هي رافلنج ولا نون رافلنج.
وقلت ان الرافلنج ويبن ديت كانت عباره عن ايه الاسلحه الحديثه، وديت اللي بستخدمها فين في الجيش، لان هي بتوصل الطلقات لمسافات بعيده، وكمان بتخلي الطلقه تمشي في ايه في حركه سريعه، وده اللي انا عايزاه دلوقتي. اما بالنسبه للنون رافلنج ويبن قلت ان هي عباره عن الاسلحه اللي كانوا بيستخدموها زمان، او وبيستخدمها دلوقتي مع مين، مع الغفير. فالرافلد ويبن كنا بنقول بيها ان البور بتاعها بيحتوي على ايه، بيحتوي على رافلنج. تاني حاجه كنت بقول ان هي بتطلع لي بتطلع ميزل واحده بس في وقت واحد، اللي هي عباره عن مين، عباره عن البولت، كانت بتطلع طلقه واحده بس. تمام. قلت ان هي ممكن تبقى شورت وممكن تبقى لونج بالر، واتفقت ان الكاليبر بتاعها كنا بنرسم دايره على الحاجات اللي هي الليفيشن، قالك فروم لاند تو لاند. تمام. ودوت كان ممكن يبقى اقيسه بالمليمتر، او ممكن بالانش. حلو. حاجه كمان ان قطر الرصاصه اللي طالعه من الرافلد ويبون كان بيساوي مين، قطر البارل بتاعتها. تمام. اما بالنسبه بقى للنون رافلد ويبن، واتفقت ان ديت هي عباره عن مين، عباره عن الاسلحه القديمه. كنت بقول ان البور بتاعها بيبقى سموث كونتين نو رافلنج، مفهوش ارتفاعات ومنخفضات. وقلت ان هي ما بتطلعليش رصاصه واحده بس، لا ده بتطلع لي لارج نمبر اوف ايه سمول سفيريكال ليد شوت، كنت مسميها الخراطيش. الخرطوش ده بيبقى ايه، كذا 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 كوره كده. تمام. بيقول عليها سفيريكال ليد شوت. وقلت ان لازما النون رافلنج ويبن او بندقيه الغفير زي ما بنقول ان هي لازما تبقى ايه لونج بارل، لازما تبقى طويله. رجعت قلت ان الكاليبر بتاعها بنقيسه ازاي، اتفقت ان انا بقيسه عن طريق عدد الشوتس اللي تعمل ايه، اللي تعمل 1 باوند. وكمان بقول مثلا ان البور بتاعها او القطر بتاعها كان بيساوي ايه، قالك ان البور بتاعها كان بيساوي عدد الشوتس اللي هتعمل لنا 1 باوند. قلنا ان مثلا لو انا قلت لك ان العيار بتاع السلاح اللي هو القديم دوت مثلا ايه، هيبقى 10 بور. حلو. هل ده معناه ان العيار دوت هيبقى كبير ولا صغير؟ قالك لا، دوت هيبقى ايه الاسطوانه بتاعته هيبقى رفيعه. حلو. اما بالنسبه بقى لو قلت لك مثلا ان السلاح ده عياره 4 بور، فمعنى كده ان الشوتس اللي هتخرج منه هيبقى حجمها ايه، حجمها كبير، زي الصوره دي كده مثلا. تمام. هيبقى حجمها كبير. اما بقى مثلا اللي فيه 10 دول هيبقوا ايه، صغيرين وهيبقى رفيع. ده كان بالنسبه للرافلنج والنون رافلنج ويبن. قلنا ان امثله الرافلد ويبن كنا بنقول ان هي عباره عن ايه الاسلحه الحديثه زي الهاند جونز، واتفقت ان هي ممكن تكون شورت بارل. في حاجه اسمها الريفولفر زي الصوره ديت كده، ودوت بيبقى نون اوتوماتيك. ليه؟ لان انا بعد ما اضرب بالنار هحتاج افتح الدايره ديت تاني علشان اطلع الايه الجزء بتاع البودر، الجزء اللي كان بيحترق وما بيخرجش بره ده، فبقول عليه نون اوتوماتيك. اما تاني نوع من الهاند جون اللي هو بيبقى ايه اوتوماتيك بيستولز. تمام. اللي هو بقى الاسلحه المسدسات اللي هي العاديه زي الصوره اللي كانت في تعريف الفاير ارم كده. قلت ان ممكن تبقى الرافلد ويبن ديت ممكن تبقى ايه معاها لونج بارل، ودوت زي البندقيات اللي بتبقى في الجيش. اما بقى كانت امثله النون رافلد ويبن كانت عباره عن شوت جانز زي مين، زي سبورتنج جانز. قلت زي بندقيه الصيد، وبندقيه الصيد ديت ممكن يبقى ليها 2 بارل، ليها فتحتين. فتحه مثلا بيبقى ايه البور بتاعها مثلا 10، معنى كده ان هي هتطلع لنا شوت حجمها ايه صغير وتبقى سريعه شويه. وفتحة مثلا ايه البور بتاعها قول 4، يعني هتطلع لنا ايه شوتس كبيرة شوية. دوت كانت بالنسبة للشوت جانز. تاني نقطة قلت ان هو الغفير جانز، ودي عبارة عن بندقية الغفير، وفي منها 3 انواع، يعني في 3 شركات بتطلعها. اول شركة معانا كانت اسمها ريموتون، وتاني شركة ريمنتون، وتاني شركة كان اسمها شنايدر، واخر حاجة هو الجرينر. وقلت ان الجرينر ديت بدأت تطلع اسلحة حديثة اللي هي ايه رافلد ويبن. ديت بندقية الصيد اهيت. قلنا بقى ايه هو الدكتورز ديوتي ان ايه جان شوت. قلت ان الشخص المصاب بطلق ناري دوت هيجي لنا في صورتين، لا اما شخص عايش محتاج ايه انقذه، لا اما في صوره ايه جثه هامده، وديت بحتاج اسال نفسي كذا سؤال هنتكلم عنه. بالنسبه لو جالنا مثلا شخص عايش هحتاج اعمل ايه، قالك هتحتاج اول حاجه
تعمل ايه؟ تخلي البيشنت ده ستيبل، يعني تشوف الاير واي، تشوف البريز، تشوف السيركيوليشن بتاعته. طب وبعد ما بقى ستيبل خلاص، قال لك قبل ما تبدا تمد ايدك على اي حاجه لازم تعمل ريكورد للجنرال ابيرنس، تشوف هدومه كان شكلها عامله ازاي، تشوف هل هو مثلا مصاب بطلقه واحده ولا بطلقتين، اللي ظاهر قدامك. لازم تعمل ريكورد للايه؟ للجنرال ابيرنس، للشكل العام. وبعدين قالك تبدا بقى تعمل ايه؟ سيرجيكال اكستراكشن، تبدا بقى تخرج الايه؟ الطلقات بتاعته ده من غير ما تسبب له دامج، هو مش ناقص. ولازم تعمل راديوجراف، لازم تعمل اكس راي كده، علشان ممكن يكون في طلقات تانية في جسمه انت مش شايفها بعينك، بس هي دخلت، ممكن مش سايبه اثر بره ولا حاجه، فلازم تعمل ايه؟ راديوجراف. وبعدين قالك ان البيشنت كلوزز بقى، او الميزلز اللي طلعتها دي، او البلاد سيمبل اللي خدتها دي كلها لازم ايه؟ تحافظ عليها. قالك خلاص خلصت عملية إنقاذ البيشنت، تعمل إيه بقى؟ قالك تحافظ على الترتيب اللي مشيت بيه. يعني مثلا أنا الأول قلعته هدوم، وبعد كده بدأت أديله مثلا أنستيزيا، وبعدين اديت له الدواء الفلاني، وبعدين شلت الميزلز. لازم تحافظ على الخطوات بتاعتك. علشان إيه؟ علشان أعمل حاجة اسمها رايت ميديكال ريبورت، عشان أكتب تقرير أوصف فيه اللي حصل دوت. واخر حاجه بقى لازم ابلغ البوليس، حتى لو الراجل ده مش هيموت بسبب الجانشوت ديت، اي اصابه طلق ناري لازم يحصل فيها نوتيفيكيشن اوف ذا بوليس. طب ده كان بالنسبه للشخص اللي عايش. طب لو جات لي في صوره جثه هامده هعمل ايه؟ قالك هتعمل بوست مورتم اكزامينيشن، تمام، من خلال انك هتسال نفسك كذا سؤال. اول سؤال عندنا، هل الانجري اللي قدامنا ديت هي اصابه طلق ناري ولا لا؟ قالك is the injury a gunshot wound؟ هل الإصابة اللي قدامي ديت إصابة طلق ناري ولا أي إصابة تانية؟ قالك مهم جدا إن أنا أفرق ما بين البيناتيريتنج والبروفريتنج ووند عن مين؟ عن الجانشوت ووند. بفرقهم إزاي دول عن دول؟ أول حاجة بنفرق بيها إن هي loss of the tissue. ليه بيحصل loss للتيشو؟ بيقول إن الطلقة دي بتبقى طاقتها الحركية كبيرة أوي، كاينيتيك انرجي بتاعتها بتبقى عالية، وبالتالي أول ما بتدخل الجسم مش مثلا بتوسع وتدخل وبتسيب التيشو زي ما هو مثلا، لا بتعمل لوس اوف تيشو، تعمل ديسانتجريشن كده للتيشو، نتيجة الكاينيتيك انرجي. تاني جزء بفرق بيه ما بين الوند العادية والجانشوت ووند كان اسمه الباودرز مارك. ايه هي الباودرز مارك ديت؟ هو انا اتفقت ان البارود ان الطلقة ديت عشان تخرج لنا بره كده كانت بيحصل الاول؟ احتراق للمين؟ للباودرز، تمام. فلما بقى بتدخل الجسم بلاقي احيانا اثر الباودر دوت على مين؟ على الجثه. بيقول ان انا علشان اثر الباودر ده الاقيه لازم ان الاصابه تحصل على مسافه قريبه مش بعيده، عشان الباودر ده مثلا مفقودوش نتيجه احتكاك الهواء او يتمسح في اي حاجه تانية يعني وكده. فبيقول ان الباودر ريزيو كان ريتش ذا تارجت سيرفيس اونلي اب تو كلوز رينج جان شوت، وده مهم جدا عشان عليه سؤال، تمام. طب الباودر ماركرز ديت كانت عباره عن ايه؟ اول مارك عندنا كان البيرنينج، يحصل بيرنينج في مكان الجان شوت، زي الصوره اللي قدامنا دي كده، حصل بيرنينج. والبيرنينج ده نتيجه ايه؟ قالك ممكن فلام، انت قلت ان مسافه قريبه جدا، يعني ممكن يخرج كمان شرار كده مع الطلقه فيحرق التيشو اللي رايح له. تاني حاجه في الباودر مارك كان اسمها بلاكينج، يحصل كده اسوداد المنطقه بتاعه الطلقه ديت تبقى لونها اسود. طب ليه لونها اسود؟ قالك بسبب السود، كنا بننظف الاسلحه بزيت او حاجه، فلما تيجي بقى الطلقه تمشي في السلاح او في البارل دوت بيخرج معاه شويه من الزيت ده، فيعمل اسمرار كده مكان دخول الطلقه. تالت حاجه في الباودر مارك واهم حاجه عندنا هي الباودر تاتونج. ايه هي الباودر تاتونج دوت؟ قالك ان هي شايفين الاماكن اللي حوالين الطلقه، شايفين النقط الموف ده، دي اسمها باودر تاتو. دي بتبقى عباره عن بتبقى عباره عن unburned and partially burned powder، بتبقى كده شويه باودر ما اتحرقوش بس خرجوا معاه الطلقه، فبيعملوا بيطبعوا كده على الجسم الشخص اللي دخلت فيه. هل دول بيتمسحوا بيتغسلوا ولا حاجه؟ قالك لا، مش حتى لو غسلنا الجثه هتفضل العلامات ديت موجوده. طب ايه اهميه الباودر مارك؟ اول اهميه لينا ان هي كانت بتعمل دايجنوزس للفاير ارم انجري، يعني حاجه تخليك تقول ان دي لا ده يا جدعان دي مش خبطه سكينه ولا بتاع، لا دي جان شوت ووند، تمام. تاني حاجه ديفرنشيت بتوين انلت اند اكزيت. قالك طبيعي ان الباودر دي كانت خارجه مع مين؟ مع الطلقه. فاول ما بيدخل الطلقه دي الجسم، هي بتفضل موجوده بره على السطح، بعدين الطلقه بقى جوه لما تدخل هتنضف وكده، فبقدر من خلالها افرق ما بين مكان دخول الطلقه ومكان خروجها.
تالت حاجه قالك بتساعدك في انك تعمل استيمينيشن للرينج اوف فايرنج. كل علامه سواء كانت البرنينج او البلاكينج او التاتو، كل واحده فيهم ديت بتظهر لما يحصل الطلق الناري ده على مسافه معينه، فبالتالي اقدر احدد من خلالهم الرينج اوف فايرنج. واخر حاجه بتساعدك انك تحدد الدايركشن اوف فايرنج. بتحدد بقى هل مثلا الراجل ده خد الطلقه من قدامه، لو لقيت الدايره بتاع الباودر مارك بالشكل ده كده معناه ان هو ايه، كان واخدها، هو ده وشه بالجنب. تمام. افرضوا مثلا ان الدايره ديت كانت في اورته مثلا، ولما الاقيها كامله كده اقول ان هو واخد الطلقه ديت من شخص كان واقف قدامه. طب لو لقيتها مثلا ايه سفيريكال كده، لو لقيتها ان هي عباره عن ايه، عباره عن نص دايره او هلال كده، معنى كده ان الجزء التاني ده حصل له ايه، اتمسح. تمام. ايه اللي مسحه؟ معنى كده ان الراجل دوت كان ايه، واخد الطلقه بجنبه، فالجزء التاني اللي هو ما ظهرلوش الباودر مارك ده اتمسح مثلا في جسمه، في هدومه، في اي حاجه. حلو. ده دليل ان الطلقه خدها بالجنب. كده خلصنا تاني حاجه بفرق بيها ما بين الجان شوت ووند والايه والاي ووند تانية اللي هي كانت عباره عن الباودر مارك. ندخل بقى على تالت حاجه، قالك بريزنس اوف تو ووند. لازم الجان شوت ووند ديت يبقى ليها تو ووند مش ووند واحده. يعني مثلا طعنه السكينه بيبقى ليها مدخل واحد، مش لازم يبقى ليها مخرج. اما الجان شوت ووند لازم يبقى في مدخل وفي مخرج لمين، للرصاصه. فقسم بقى البريزنس اوف تو ووند دوت لثلاث حاجات. اول حاجه قالك ان ممكن تبقى الطلقه اللي داخله دي بيناتيريتنج اونلي. يعني ايه؟ يعني تسبب وجود انلت ومفيش اكزيت، يبقى فيها ليها مدخل وملهاش مخرج. مين الطلقات اللي تعمل كده؟ قالك الخرطوش دوت بتلاقي كده مكان الطلقه دخولها، ولكن نتيجه ان هي ايه، كانت عباره عن كذا بارتكل، مش بلاقيهم بقى كلهم خارجين من نفس الحته، لا، ما بلهمش مخرج اصلا، ممكن يفضلوا في الجسم الانساني. فقال لك اول حاجه بتعمل بيناتيريتنج ووند كانت مين؟ النون رافلنج ويبون. تاني نقطه قالك طب الرافلد ويبون اللي هي كانت عباره عن طلقه واحده وبمشيه سريعه والدنيا كويسه معاه، دي ايه اللي يخليها تعمل مدخل ما تعملش مخرج؟ قالك في حاله ان انت ضاربها على مسافه كبيره قوي، فبالتالي فقدت بقى طاقتها الحركيه وفقدت قوتها، فعملت لك مدخل بس يا سيدي، ما عملت لكش مخرج. تاني حاجه بنتكلم عنها هو البروفريتنج ووند. ايه هي البروفريتنج ووند ديت؟ قالك ان هي لما بيبقى ليها بروفريتنج من اسمها كده ان هي ايه، خرمت. يعني ايه خرمت؟ يعني بقى في مدخل وبقى في مخرج. كمل يا جماعه. قلت البروفريتنج ووند كانت اللي هي بيبقى ليها مدخل وليها مخرج. قالك ممكن برضو ان الجان شوت ووند ديت تعمل لك ايه، تعمل لك النوعين من الووند اللي هو البيناتيريتنج والبروفريتنج. امتى؟ قالك فرضا انك خدت الطلقه في ايه، في راسك. حلو. والطلقه ديت مشيت يعني او عملت بروفريشن لاول جزء من السكال اللي هو الامامي ده، وبعدين قالك عملت بروفريشن لمين تاني؟ للبرين وكده، وجت بقى على الجزء اللي هو السكال بون اللي هي في الناحيه الاوكسيبيتال، ما قدرتش ان هي تخرمها وتخرج، فضلت فيها. يبقى اصبحت الطلقه دي عامله بروفريتنج لمين؟ للبرين، وعملت بيناتيريتنج لمين؟ للسكال. تمام. بيقول بقى ان الجان شوت ديت ساعات كده يبقى ليها مخرج وملهاش مدخل. امتى؟ ازاي الحاجه تخرج من جسمي وهي ما دخلتوش؟ قالك لو داخله من ناتشورال ايه، اورفيس، لو داخله من فتحه طبيعيه زي فتحه مين؟ الماوس. تمام. قالك وممكن كمان ما يبقاش ليها ولا مدخل ولا مخرج. طب هي راحت فين الطلقه؟ قالك دخلت من ودن وخرجت من الودن التانية، يعني دخلت من فتحه في الجسم اصلا موجوده بشكل طبيعي زي الودان، وخرجت من ايه، من فتحه تانية موجوده برضو بشكل طبيعي، فاصبح لا يوجد لها مدخل ولا يوجد لها مخرج. رابع حاجه برضو عندنا في الجان شوت ووند مميزه جدا اللي هي السولنج او الجري رينج. قالك الحلقه الرماديه ديت. الحلقه الرماديه ديت هي عباره عن ايه؟ كان بيقول ان السلاح بيتنضف زي ما اتفقنا بزيت او كده، فلما تيجي الطلقه تدخل الجسم يسيب الزيت والقرف اللي جاي معاه اللي جاي مع الطلقه دوت بره على الجلد، يعمل كده حاجه اسمها ايه، جري رينج. طب بلاقي الجري رينج ديت فين؟ قالك في الانر ايدج اوف ايه، انلت، عند دخول الطلقه. طب بتحصل في مسافه معينه كده زي الباودر مارك؟ قالك لا، ده تحصل على كل رينج، سواء بقى كانت مسافه بعيده او مسافه قريبه. هتعمل ايه؟ هتعمل الجري رينج دي. ليه؟ لان الزيت يا جماعه مش هيطير مع الهواء ولا هيتنضف، لا، هيفضل موجود، وبما انه هيفضل موجود فهيحصل على الاور رينج اوف فايرنج.
خامس حاجة عندنا في الجان شوت ووند ومميزة جدا هي مين؟ الابريجن او الرينج كولر. يعني ايه ابريجن؟ قالك ان يحصل فراكشن كده للمين؟ للسكن عند دخول الطلقة. ليه؟ قالك الطلقة اللي داخلة دي لما بتبقى جاية من رافلنج ويبن، معنى كده ان الماسورة اللي كانت ماشية بيها خشنة، الطلقة ديت اصبحت ايه؟ اصبحت خشنة، فلما تيجي تدخل الجلد هتعمل ايه؟ هتحف فيه كده فتعمل ابريجن. تمام. بلاقي فين الابريجن دوت؟ قالك طبيعي تلاقيه عند دخول الطلقة، تلاقيه في الانلت. طب هل في جلد مميز ان انا الاقي فيه الابريجن؟ قالك السكن اللي بيبقى رينفورسد باي ايه؟ باي بون. السكن اللي بيبقى وراه عظمه ولا حاجه. تاني حاجه بيقولك ان انا مش هلاقي الابريجن فين؟ قالك في السكن اللي هو بيبقى ايه؟ سيك سكن. وانا الاقي السيك سكن ده فين؟ في البالم او السول. اخر حاجه ان في حاجه اسمها ايه؟ كروس لينك باترن للابريجن. ايه هو الكروس لينك باترن ده؟ قالك ان بتبقى مثلا طلقات الطلقه او الراس بتاعها يعني بيبقى ايه؟ بلاستيك انترنال ويدز، بتبقى ايه؟ بلاستيك، فما بيحصلش فيها الابريجن بالصوره المتعارف عليها، ولكن بيحصل حاجه اسمها كروس لايك باترن. ده كان بالنسبه للابريجن. طب بالنسبه سادس حاجه برضو قصدي بفرق بيها ما بين الجان شوت ووند والاذر ووند، حاجه اسمها الكونتيوجن رينج. ايه دي؟ قالك زي الكدمات كده. الكدمه ديت اتكونت ليه؟ بيقولك حصل استريتشنج وتير للسكن. بيعمل ايه؟ قالك الاستريتشنج والتير بتاع السكن دوت بيعمل دامج للايه؟ للادجيسنت سبكوتينيوس بلاد فيزلز. البلاد فيزلز اللي حواليها بقى بيحصلها ديستراكشن كده. طب انا الاقي الكونتيوجن دي فين؟ قالك بتبقى موجوده في الانلت. طبيعي جدا ان انا الاقيها في الايه؟ في مدخل الرصاصه. حلو. سراوندنج الابريجن كولر. يبقى انا لازم الاقي الاول ابريجن، الاقي حتت متخربشه، وبعدها ايه؟ كونتيوجن، كدمه كده. طب هيدن فين؟ امتى بقى تختفي الكونتيوجن رينج دوت؟ قالك تختفي لو انا بعمل نير فايرنج نتيجه تكون مين؟ الباودر مارك. يبقى تاني الكونتيوجن ديت هي عباره ايه؟ عن ايه؟ قالك هي بتتكون نتيجه ان حصل ديستراكشن للبلاد فيزل. تمام. بلاقيها في الانلت. تاني حاجه تختفي امتى؟ لو انت عامل فايرنج لمين؟ على مسافه قريبه. ليه بتختفي لو انا عامل فايرنج على مسافه قريبه؟ قالك بسبب الباودر مارك بتغطي عليها فما بتبقاش عارف تميزها. اخر حاجه عندنا في الجان شوت ووند هو حاجه اسمها البيفلنج اوف فلات بون. قلت ان كلمه بيفلنج ده معناها زي ان العظمه تبقى مقشوطه كده. امتى العظمه تتقشط؟ قالك لو العظمه لو مثلا لو ما وراهاش حاجه تسندها هتتقشط كده زي اللي ايه موجوده في الصوره. مين العظمات اللي بتتقشط؟ قالك ان السكال والإليم ومين؟ والسترنم والسكابيولا. اشمعنى الاربع عظمات دول؟ قالك لانهم هم عباره عن فلات بون. بيقول طب لو حصل ان طلقه دخلت في لونج بون، هل هتعمل لها برضو بيفلنج وكده؟ قالك لا، ديت هتعمل لها ايه؟ كومينيوتد فراكشر، هتعمل لها كذا كسر. جماعه الطلقه لما بتدخل الجسم ما بتكتفيش بس بالمسار اللي بتدخله دوت ان هي تبوظه. لا، ده بتعمل حاجه اسمها secondary fracture لمين؟ للبون. والسونيك ويف اللي هي الموجات اللي ناتجه عن الطلقه دي كده بتعمل ديستراكشن على مسافه بعيد اصلا عن السايد بتاع مين؟ السايد بتاع دخول الطلقه نفسها. يبقى انا دلوقتي اصبح عندي منطقه متدمره اللي دخلت فيها الطلقه. تمام. العظم اللي حوالين المنطقه دي برضو متكسر، secondary to مين؟ الانجري بتاعه الطلقه. تالت حاجه قالك ان الموجات ديت اتنقلت على السراوندنج تيشو فبوظته ورا اخر. دوت كانت بالنسبه للجان شوت ووند ازاي اميزها عن الاذر ووند. تاني سؤال بقى بساله برضو، بقول الرينج اوف فايرنج، الراجل دوت اتضرب على مسافه قد ايه؟ بنقول ان انا عندي حوالي 4 رينج. لا اما يبقى كونتاكت، الراجل دوت لازق السلاح في راسه. حلو. فايه اللي هيحصل لما الانسان يبقى لازق السلاح في راسه لما يموت؟ قالك ان هو هلاقي المازل ده، الرسمه بتاعه مخرج فتحه المسدس قصدي، هلاقيها مطبوعه كده على دماغه. تمام. قالك ان الكونتاكت شوت ديت ممكن تبقى هارد كونتاكت فايرنج، لا اما تبقى لوز كونتاكت فايرنج. لو مثلا عامل الطلقه على دماغه فاللي وراها دوت عظم فهتبقى هارد كونتاكت. طب لو عاملها مثلا على ايه؟ على سوفت تيشو، فاللي وراه دوت هيبقى ده عباره عن سوفت تيشو، فيبقى ايه؟ لوز كونتاكت فايرنج. تاني حاجه من الرينج اوف فايرنج كانت النير فايرنج، لو انا بضرب على مسافه قريبه او مسافه نص نص اللي هي الانترميديت رينج. كلوز رينج شوت. اخر مسافه عندنا اللي هي مين؟ الديستانت شوت اللي هو بيضرب على مسافه بعيده. بعدين هسال نفسي ايه هو الدايركشن بتاع الفايرنج؟ الاسيلنت كان واقف ازاي بالنسبه للفيكتيم؟
بعرف الدايركشن بتاع الفايرنج ازاي؟ عن طريق 4 حاجات. اول حاجه انك تفرق ما بين الانلت عن الاكزit، يعني تعرف مدخل الرصاصه من مخرجها، وبالتالي هتعرف الدايركشن. تاني حاجه هتعمل ايه؟ تعمل انسبكشن الابيرنس اوف انلت ووند، تشوف هل هي كانت مثلا دايره ولا واخده شكل هلالي، تشوف شكلها وده هيحدد لك الدايركشن، الراجل كان واقف قدامه بالظبط ولا واقف بالجنب. تالت حاجه تعمل ديتكشن اوف ذا تراجيتور بتوين ذا انلت اند اكزit ووند. واخر حاجه السايت اوف ذا كارتريدج كيس ات ذا كرايم، يعني مثلا لو لقيتوا الجثه نايمه قدامك اهوت وتلاقي الفوارغ بتاع السلاح كانت الناحيه دي، يبقى الراجل كان واقف مثلا على ايه؟ يمينه فرضا يعني. ده كان بالنسبه للايه؟ للدايركشن. في سؤال كمان هنساله اللي هو بقى هل السلاح اللي انا لقيته في مسرح الجريمه ده هو اللي اتنفذ بيه ولا لا؟ طب انا اعرف ازاي الكلام دوت؟ قالك عن طريق انك تعمل weapon identification، وتاني حاجه تعملها اللي هو weapon individualization. تمام. الweapon identification دوت اتفقت ان انا من خلاله انا مش عايز قصدي اعرف السلاح بالظبط كان شكله عامل ازاي، انا عايز اعرف بس نوع السلاح اللي اتضرب بيه الراجل دوت كان ايه، هل هو مثلا ايه رافلد ولا نون رافلد. تمام. بكون صوره مبدئيه بس كده عن السلاح في الايه؟ في الويبن ايدنتيفيكيشن من خلال 4 نقط. اول نقطه عندنا نشوف الناتشر اوف ذا انلت، لو انا لقيت سنجل انلت معناه ان هو اتضرب بايه؟ برافلد ويبن. لو انا لقيت كذا حته متدمره ده معناه ان هو اتضرب بايه؟ بالنون رافلد ويبن. تاني حاجه بتحدد التايب اوف ميزل اكستراكتد، تشوف الطلقه اللي انت خرجتها من الجثه ديت كان شكلها عامل ازاي، هل هي شورت بولت ويز راوند تيب؟ الشورت بولت بتبقى التب بتاعتها بتبقى راوندد كده. قالك طب اللونج بولت الطلقات اللي هي بتبقى طويله شويه، قالك بتبقى بتعمل ايه؟ بتعمل حاجه زي الابره لما تدخل الجسم، بوينتد تب، هي مش زي الابره يعني، لا يعني تبقى زي نغزه كده. تمام. واخر حاجه اللي هي الشوتس والويدز اللي هي بقى الايه؟ الخرطوش اللي هو بيبقى واخد مساحه كبيره دوت. تالت حاجه بعمل بيها ايدنتيفيكيشن للويبون ان انا اشوف التايب اوف ايه؟ كارتريدج كيس كولكتد فروم ذا كرايم سين، تشوف الفوارغ اللي انت جبتها من مسرح الجريمه. اخر حاجه كلاس مارك اون ذا بولت، قالك ان الكلاس مارك ديت هي عباره عن ايه؟ بعمل كده مايكروسكوبيك اكزامينيشن للطلقه بتاعتي ديت. تمام. واشوف السيريال نمبر اللي كان مكتوب عليها ايه، واشوف عرضها والعمق بتاعها، اشوف الحاجات دي كلها، ده كلها بس علشان اكون صوره مبدئيه لمين؟ للسلاح. تاني حاجه هي weapon individualization، قالك بقى ازاي بقى اجيب بقى السلاح بالظبط اللي اتنفذ بيه الجريمه. اول حاجه تعملها هي تيست فايرنج. ازاي؟ كانوا بيجيبوا مثلا حاجه زي عروسه كده واضرب بيها طلق، واضرب بيها بالسلاح اللي موجود قدامي دوت طلقه على العروسه دي، وبعدين اشوف هل هي هتعمل نفس الدستركشن اللي عملته في الشخص ولا لا. تمام. تاني حاجه اعمل كومباريزون، مايكروسكوبيك كومباريزون. هتعمل ايه بالظبط؟ قالك هشوف هعمل مقارنه ما بين الكونفورماتوري مارك. ايه هي الكونفورماتوري مارك ديت؟ قالك ان الكونفورماتوري مارك ديت هي بتمثل الفينجر برينت بتاع مين؟ بتاع الويبن، زي بصمه السلاح كده. يعني ايه؟ يعني بتختلف من سلاح للتاني. حلو. حتى لو السلاح دوت كان طالع من نفس المصنع هو مستحيل يبقى ليه نفس الكونفورماتوري مارك. تمام. طب ايه برضو هي الكونفورماتوري مارك ديت؟ الكونفورماتوري مارك ديت حاجه زي مثلا الفايرنج بين ماركتنج اون ذا برايمر، العلامه بتاعه البين ديت بتبقى زي ابره كده لازقه في مين؟ في التريجر. انت هتتك على الزنات من بره والابره دي هتتحرك من ايه؟ من جوه فتخبط في مين؟ في البرايمر. قالك انا هشوف بقى شكل الابره ديت على البرايمر. ديت واحده من الكونفورماتوري مارك. تاني حاجه ايجيكيوتر ماركينج اون ذا ايدج اوف ايه؟ كارتليج بيس. هشوف برضو علامات على مين؟ على الحافه بتاعه الكارتريدج دي علشان اعرف من خلالها هل الويبن ده كان اوتوماتيك ولا نون اوتوماتيك. تالت حاجه المجازين ماركينج اون ذا كارتريدج سايد. المجازين ديت كانت عباره عن الخزنه. طب ايه الخزنه؟ هتعلم ازاي في الطلقه ولا في السلاح؟ بيقول ان فرضا مثلا الطلقه اللي اتضرب بيها الراجل دي كانت اول طلقه فين؟ في المسدس، فهلاقي على السطح بتاعها كده ايه؟ مش هلاقي علامه احتكاك بطلقه تانية. تمام. طب فرضا ان الطلقه دي كانت اخر طلقه في المسدس، فهلاقي على السطح بتاع علامه احتكاك، اما الجنب التاني مش هلاقي مثلا علامه هلاقي بقى علامه احتكاك بالايه؟ بالمسدس او بالمجازين ديت. تمام. ديت كانت الكونفورماتوري مارك. بعدين بسأل نفسي سؤال، بقول هل الراجل دوت كان مات بسبب الجون شوت انجري ولا مات بسبب تاني؟ ما ممكن اصلا الطلقه ديت كانت في مكان لا يسبب الوفاه. تمام. يعني ممكن ما كانتش في راسه، ما كانتش في بطنه، كانت مثلا ايه؟ خدشت وعدت كده زي ما بنسمع في الافلام.
هل بقى نقول ان هو الراجل ده مات بسبب السلاح ولا لا؟ عن طريق ايه؟ عن طريق ان انا اخد اوتوبسي، اخد عينه من الراجل دوت واشوف بقى ايه، واشوف الفورنسيك هيقول ايه. اخر سؤال كان عندنا في المحاضره ان انا ايه هو المانر اوف ذس، هل الراجل دوت كان ميت سوسايد ولا هوموسايد ولا اكسيدنتال. اتفقت ان كلمه سوسايد مش كومن في مصر، مش كومن الناس تنتحر بسلاح. اما الهوموسايد دوت بقى اللي كومن، ان فعلا الناس بتسلط بعض على يعني بتسلط واحد علشان يقتل التاني بايه؟ بالسلاح، ودول بيحصل في الاغنياء، فبقول ان هو بيحصل في الابر ايجيبت. اخر حاجه الاكسيدنتال، اتفقت انه امتى يحصل جانشنت ووند بطريقه اكسيدنتال. ممكن في صورتين، صوره الاطفال مثلا بتشوف ابهاتها معاه سلاح فتحب تجرب، ده يحصل في التشيلدرن، او في صوره مين؟ الافراح، كانوا زمان لازم يضربوا نار في الافراح كده، خاصه الجماعه الصعايده. اخر حاجه بقى، رايك انت ازاي اقول مثلا ان ديت كانت طلقه، او الراجل دوت مات مثلا بالطريقه الهوموسايد، اما دوت مات بالطريقه السويسايد، وده مات بالاكسيدنتال؟ ازاي انا احكم اصلا واحدد المانر اوف ديس دوت؟ اول حاجه كنت بعمل ايه؟ circumstantial evidence، بنشوف دليل واضح وصريح على الجريمه ايا كان طريقتها. تمام. تاني حاجه crime scene examination، افحص مكان الحادث، يعني مثلا لو جالي ناس وقالوا لي ان الراجل ده اتصاب في فرح، اروح اشوف الفرح دوت كان شكله عامل ازاي. تمام. تالت حاجه اشوف البوست مورتم اكزامينيشن اون ذا فيكتيم، افحص بقى الضحيه اللي قدامي ديت واشوف هل مثلا كان في علامات خناقه قبلها ولا لا. واخر حاجه ان انا اعمل اكزامينيشن لحاجتين، للويبن، افحص السلاح اللي هم جايبينه دوت، وافحص مين؟ السسبكتد شوتر، الشخص مثلا ايه اللي بيقول ان هو ده دوت القاتل، عشان ممكن يجيبوا لي حد تاني، فانا ازاي بقى احدد وكده؟ عن طريق بقى اسئله وبتاع، ده شغل المباحث مش شغل الطب الشرعي. نبدا بقى نشوف مين، نشوف الاسئله اللي كانت على المحاضره. لحظه واحده. لحظه. اول سؤال عندنا كان بيقول ايه؟ اول سؤال عندنا بيقول the bore of ruffled weapon، القطر بتاع الرافلد ويبن كان ايه؟ قالك كانوا عباره عن distance between two land، هو كنت بقيس المسافه ما بين الايه الحاجات العاليه دي، ولا equal to diameter of the bullet، ولا بيساوي قطر الطلقه اللي طالع منه، ولا all the above. قلت ان هو كان طالما طلع منه طلقه واحده يبقى الطلقه دي كانت اسطوانيه واخده شكل مين؟ شكل الماسوره اللي خرجت منها، يبقى الاجابه عندنا هتبقى سي اللي هي all of the above. تاني حاجة بيقول the weapon are formed from الأسلحة بتتكون من إيه؟ اتفقت إن الأسلحة بتتكون من 3 أجزاء، أكشن وبارل وتريجر. أول حاجة الأكشن ولا ريفولفر؟ لا، ده الريفولفر ده كان نوع من إيه؟ من الأسلحة اللي هي الرافلد ويبن. ولا تريجر؟ الإجابة عندنا هتبقى A و C، أكشن and trigger. تالت سؤال بيقول which of the following is one of doctor's duty in living person who exposed to firearm injury. قالك أي واحدة من دول هو واجب الدكتور تجاه الأشخاص اللي وصلوا عايشين في إصابات الأسلحة النارية ديت. أول حاجة، هل واجبه إن هو يعمل determine the range of firing first، إن هو يحدد الأول المسافة اللي ضرب منها الراجل قدامي هيموت، أفضل أحدد مسافة إيه يا جدعان؟ تاني حاجة بيقول make radiograph pre-operative only، ان هو بس ياخد صورة كده بالأشعة الأول، ولا support the patient with ABC. قالك احنا كنا بنقول ان اهم حاجة في الشخص اللي واصل عايش ده ان انا اعمل ايه؟ ان انا اخليه stable، فتبقى الإجابة عندنا مين؟ support the patient with ABC. رابع سؤال بيقول which of the following used to differentiate between gunshots wound from others wound. ازاي كنت بفرق ما بين الجانشوت wound عن الحاجات التانية؟ اول حاجة beveling of the flat bone، كانت دي برضو من العلامات اللي بستخدمها. ولا باودرز مارك، كنت بستخدم برضو الباودرز مارك علشان نقول هل دي مثلا دي طعنة سكينة ولا ايه طلقة سلاح. ولا confirmatory mark، الكونفرماتري مارك ديت لا، ديت حاجة تبع السلاح نفسه، انا هفرق ما بينها ازاي ما بين دي طلقة سلاح وبتاع. يبقى الإجابة عندنا هتبقى ايه؟ A and B، beveling of the flat bone وباودرز مارك. خامس سؤال بيقول according to abrasion ring، الابريجن رينج دي قالك hidden at far distance، بتختفي في الفار ديستانس لما اضرب الطلقه في المسافه بعيده. لا بالعكس، ده هتظهر. ليه كانت هتظهر لما اضرب الطلقه في المسافه البعيده؟
قالك عشان انت كل ما تبعد ايدك كل ما الباودر مارك دي بتختفي، اللي يظهر بدلها بقى الابريجن والكولر والحاجات دي. يبقى الاجابه الاولانيه دي غلط. تمام. تاني حاجه بيقول usually seen at the exit، انا بشوف الابريجن مارك ده على مكان خروج الطلقه؟ لا، انا كنت بشوفه في الانلت. تالت نقطه بيقول present behind the contusion، لا ده كان الابريجن كولر الاول وبعدها مين يجي الكونتيوجن. اخر حاجه بيقول present at the inlet، يبقى هي دي الاجابه الصح، ان هي موجوده فين؟ في مدخل الرصاص. السؤال رقم 6. The type of non-rifled firearm include، النوع بتاع اللي هو non-rifled firearm. اتفقت ان non-rifled firearm دوت كانوا عبارة عن ايه؟ كانت عبارة عن الأسلحة الصيد اللي هي سبورتنج شوت جن، لا إما تبقى مين؟ لا إما تبقى الغفير جن اللي هي كانت بتنتجها 3 شركات. أول شركة كان اسمها ريمنتون، وتاني شركة كانت شنايدر، وآخر حاجة كانت الايه؟ الجرينر. يبقى بالتالي التايب بتاع النون رافلد فاير ارم هيبقى ايه؟ الريفولفر، لا ده كان من نوع الرافلد، يبقى مش معانا. تاني حاجة ريمن تون دوت النوع بتاعنا اللي هو كان في الغفير جن. ولا اوتوماتيك بيستول، لا الاوتوماتيك ده مش معانا. ولا سيرفيس ريفايل، ده برضو مش معانا. يبقى الحاجة اللي هي كانت في النون رافلد الوحيدة هي مين؟ الإجابة رقم بي، ريمنتون. سؤال رقم 7 بيقول سولينج رينج ان فاير ارم انجري كوزد باي، ان انا السولينج رينج ديت كانت عبارة عن ايه؟ كانت عبارة عن ان انا مثلا بنضف السلاح باللوبريكانت، فكانت لما الطلقة بتخرج بيخرج معاها مين؟ الزيت اللي انا منضفة بيه دوت. تمام. فبالتالي يبقى السولينج رينج ان فاير ارم انجري كوزد باي مين؟ قالك كوزد باي، لحظة واحدة، traces of metal from the surface of the muzzle. الإجابة رقم دي. قالك اللي هي البقايا الحديد اللي موجودة على سطح مين؟ على سطح الميزلز دي. تمام. سؤال رقم 8 بيقول in the firearm injury beveling of the bone occur in، اتفقت ان البيفلنج ده بيحصل في الفلات بون. مين عندنا من دول فلات بون؟ الإليم. اما دول كلهم ايه؟ لونج بون، سواء كانت الفيبولا ولا التيبيا ولا الفيمر، دي كلها كانت لونج بون. سؤال رقم 9 بيقول ان فاير ارم انجريز تاتوينج از كوزد باي، في الفاير ارم انجري التاتو ده كان بيحصل بمين؟ unburned gunshot. الإجابة رقم بي، مش البرنت، لا كان unburned أو partial burned. حلو، يبقى الإجابة بي. سؤال رقم 10 بيقول tattooing isn't seen in the case of، التاتوينج ده مش هيتشاف لو أنا في مسافة إيه؟ لو أنا في مسافة بعيدة، يبقى الإيه؟ distant shot. كل ما أبعد كل ما التاتو والباودر ماركو كلها هتختفي. كده خلصنا محاضرتنا وخلصنا الأسئلة بتاعتها. أتمنى تكونوا استفدتوا.